وهيك بيكون عملنا اطيب معكرونه باردة مع التونه. المعكرونه خص نص لجماعة الجيم وجماعه البروتين العالي. عندي هون 4 معالق مايونيز، وراح اضيف لهم بصله مفرومه ناعمة، وسن توم مهروس، ومخلل مقطعه شرحات بيعطوها حموضه طيبة، وفينا نستعمل عصير الليمون، وفينا نحط خل، وبدنا معلقه كاري وملح على حسب الرغبة، وبنخلطهم سوا، وبنضيف المعكرونه فوقهم. بسم الله. وهلا كمان عشان نوازن بين النشويات والبروتين انا راح استعمل تونه، عشان هيك قلت لكم هي خص نص لجماعة الجيم والرياضة. بس خلينا نفتفت التونه شوي قبل، وشوي من زيت الزيتون، لانه زيت الزيتون مع التونه بيعطي طعمه خرافية. بسم الله. وبنخلطهم كلهم سوا. بسم الله. وبنسكبها. بسم الله. ونزينها بشوية زيتون، وخصوص إذا كان من الزيتون الأخضر والحامض. وهيك بيكون عملنا أطيب معكرونة باردة مع التونة.